السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي أو شال مستطيل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحتاج لبطانيتنا لونين أو 3. بشتغل بلون ثابت منهم للقاعدة، ده بيكون قاعدة المفرش أو البطانية كلها. أما اللون التاني فبيكون لأول سطرين وممكن أستبدله بلون تاني أو 3 أو 4، او لو عندك بقايا خيوط بالوان مختلفة اشتغلي بيهم في السطرين الاولانيين لبطانيتنا النهاردة. ممكن هتكون في منتهى الجمال والروعة لما نخلي القاعدة بلون واحد وبقية الالوان طبعا في المربعات اللي هي الجزء الداخلي للسطرين الاولانيين بالوان مختلفة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشغل مع بعض النهارده بخيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم. اول حاجه ببتدي اشغلها هي دائره سحريه، وبداخل الدائره السحريه هنشتغل 8 غرزه بف، وكل غرزه بف بتكون مكونه من 4 لفات وبعد منها سلسلتين مسافه. هسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع هبتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه، لا، بشكل متقاطع شكل حرف الاكس زي ما احنا شايفين، وارجع تاني للخلف. لفي ايدك الناحيه التانية، تكون عندنا هنا حلقتين. هنزل من تحت الحلقة الأولى وبكون فوق التانية، اسحبها من تحت الأولى تاني. لف ايدي، هخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية انا مش بشتغل بيه لكن بحافظ عليه عشان نقفل بيه الدائرة في النهاية. اما الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائرة لازم نقفلها. معايا حلقة بسحب الخيط واخرج منها بغرزة سلسلة. لو الدائرة واسعة شوية شديها ضيقيها زي ما انت شايفة كده عشان تعرفي تشتغلي. لما بتكون واسعة مش بتعرفي تشتغلوا فيها. هنبتدي نشتغل غرزة بف ملهاش ارتفاع. بسحب بس الخيط عندي كده لفوق للارتفاع اللي انا محتاجاه. هلف الخيط، هدخل داخل الدائرة، بنسحب الخيط ونخرج وارتفع تاني بالخيط لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا حباه. كده دي اول لفة. بلف كمان مرة، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق الخيط نفس الارتفاع اللي انا واقفة فيه. تالت لفة بلف وادخل اسحب واخرج وارفع لفوق. رابع لفة بلف وادخل اسحب واخرج واسحب لفوق. معايا هنا الحلقة الأساسية 1 وبعديها 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج من 8 واخلي اخر حلقة بس كانت موجودة عندي على الابرة معايا مع الحلقة اللي انا طلعت بيها. بقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. باخد سلسلتين 1 2 بعد كل غرزة بشتغل. تاني برجع اكرر، هلف الخيط، هدخل فراغ 1 2 3 4 9 حلقات على الإبرة. بلف الخيط واخرج من 8. آخر حلقتين بتبقوا عندي بسحب الخيط وبخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده بنكون كونا غرزتين بف. باخد سلسلتين بعد كل غرزة. بكمل لغاية ما يكون معايا 8 غرزة بف وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. في نهاية السطر خلاص خيط البداية هشده كويس واقفل منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. طيب تعالى هنا، انت رايح فين؟ بنروح بقى للغرزة الاولى اللي احنا اشتغلناها، غرزة الباف الاولى اللي اشتغلناها، وفوق الغرزة نفسها بدخل هقفل بغرزة منزلقة. طيب بنبتدي نشتغل السطر التاني بنفس اللون يا بنات، تمام؟ زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بس بشتغل فين؟ هشتغل عند السلسلتين. بمشي للسلسلتين بمنزلقة بالشكل ده. هبتدي اول فراغ هكون فيه زاوية، وتاني فراغ بيكون فيه اعمدة بس. الفراغ اللي بعده زاوية اعمدة بس. طيب الفراغ اللي فيه الزاوية بشتغل فيه كام عمود، والفراغ اللي فيه اعمدة بس بشتغل فيه كام عمود. تعالوا نرتفع سلسلتين وهما بيكونوا مجرد بس سلاسل الارتفاع، مش بحسبها معايا من العدد. هشتغل 3 عمود، 1، والعمود بيكون عندك على الابره حلقه. بلف لفه واحده، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. 1 2 3 وهاخد سلسلتين 1 2، وداخل الفراغ بشتغل 2 عمود بلفه كمان 1 2. طب ليه ما اشتغلتش 3؟ عشان هو الباترون بيقول كده، تمام؟ او عاوز العدد اللي مطلوب مننا هو نشتغله بالترتيبة دي. نرجع نشتغل داخل السلسلتين دول 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 و5. كل ده في فراغ واحد.
هرجع تاني اكرر اللي اشتغلته هنا في الزاوية هنا 3 عمود سلسلتين 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. يبقى كده 1 2 3 1 2 سلسلة و2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 و3. وارجع تاني اكرر، هنا بشتغل 5 عمود وهنا بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود 5 عمود 3 عمود سلسلتين 3 عمود 5 عمود، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر اخر عمود هنبتدي نشتغله مع بعض عشان نغير اللون فيه. بلف الخيط بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخرانيين نسحبهم باللون الجديد اللي هو بيكون اخر سطرين اللي هما بيكونوا القاعدة عندي للمفرش او البطانية. بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخلها اسحب الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية، هسحب الحلقة من تحت الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. هسحب بقى اطراف الخيوط عندي في الخلف واروح لاول عمود اشتغلته، بدخل فوق حرف الفي الخاص بيه وبسحب الخيط واخرج من تحته ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي خلاص بقى انا ببتدي اكون مربع اعمدة بشكل طبيعي زي ما بنشتغل او متعودين نشتغل مربع الاعمدة، ان فوق كل فراغ يقابلني ايا كان عدد الاعمدة اللي بتقابلني بشتغل عليها عمود بلفة زيه بالظبط. اما فوق السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، يعني هما بس السلسلتين المختلفين عندي عمودين سلسلتين عمودين عمودين سلسلتين عمودين، وهكذا بالنسبة للزوايا الباقية. يعني هرتفع سلسلتين وهبتدي اشتغل فوق نفس الفراغ، لان السلسلتين هما مجرد سلاسل ارتفاع مش من العدد. هشتغل عمود والعمود اللي بعده عمود واللي بعده كمان عمود. وصلنا للسلسلتين نشتغل الزاوية بتاعتنا 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2، وبرجع اشتغل على كل عمود يقابلني غرزة عمود بلفة زي كده. نعد المجموعة بقى اللي كانت معانا تحت 1 بداية من الزاوية دي لاخر الزاوية دي 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما احنا شايفين كده اشتغلنا كام عمود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بنروح بقى للزاوية تاني فوق السلسلتين بنكون عمودين سلسلتين عمودين 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة 1 2 عمود، وبكمل لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. فوق كل عمود عمود يقابلني، فوق السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بنبتدي نقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة عمود اشتغلناها، والسطر اللي فات هو تكرار للسطر اللي احنا هنبتدي نشتغله ده، وبيكون السطر الاخير معانا. انك بترتفعي سلسلتين وفوق اول عمود بشتغل عمود، وفوق كل عمود بيقابلني من الاعمدة ببتدي اشتغل عمود زي كده 1 واللي بعده عمود عمود، فوق كل عمود عمود عمود، حتى عمودين الزاوية اهم اشتغلنا واحد منهم والتاني اهو كمان اللي كان عندنا في الزاوية تحت. يعني كل عمود بيقابلك بتشتغلي عمود بلفة زيه بالظبط. فوق السلسلتين بردك تكرار السطر اللي فات 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 1 2 سلسلة 1 2. نرجع نشتغل فوق كل عمود عمود. ناخد بالنا ان اول غرزة الفراغ الخاص بيها اهو، ساعات لما بنشتغل غرز الزاوية بيغطي عليه، لا تاخري غرز الزاوية شوية وبعد كده ابتدي اشتغلي على كل عمود عمود يقابلك لغاية ما توصل لسلسلتين الزاوية، بتبتدي تشتغلي فوقيهم 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة.
وفي نهاية السطر بتقفلي بمنزلقة فوق العمود الأول اللي اشتغلتيه. طيب يا رندا، احنا ممكن نزود عدد السطور الأخيرة عن كده؟ ممكن تزودي، وممكن تخليها على سطر واحد، مفيش أي مشكلة. بكده بنكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. متنسوش بقى فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.